سلام حبيباتي، مرحبا بكم. Alors اليوم درت لكم هذا الفيديو الرائع، vlog صيفي هايل. راكم رايحين تسافروا معايا، يعني بلا فيزا بلا طياره. راح عندكم Pays Basque، مدينة سياحية في ال Pays Basque في المحيط الاطلسي او l'océan Atlantique. يعني فوتنا نهار شباب وكنت قاصفه معاكم. ان شاء الله يعجبكم حبيباتي. اذا كان عجبتكم الفيديو تنسوش بلي like وال partage، ونقول لكم فرجه ممتعة. انا حبيباتي هنايا وجدت لاتاي، وجدت deux casseroles، راح ندير deux thermos تاع لاتاي كما كنت تلاحظوا معايا. راني وجدتهم هنايا، واحد هادو زوج تاع لاتاي وهذا تاع القهوه، parce que la dernière fois رحنا للبحر درت تام واحد وبناتي ما قدهمش، alors درت deux casseroles. هنايا القهوة راهي طيب، وهنايا راني نوجد يعني في هاد الغريبيه اللي درتها البارح وقلت نديها معايا، بناتي vraiment عجبتهم بزاف. Alors هنا عندي تدبيره نعطيها لكم هنايا. قبل ما تعمروا الترمو تاعكم بالقهوة ولا لاتاي، تغسلوا bien sûr وعمروه بالمحامي، غلوا الماء وفرغوا المحامي وبلعوا. علاش نديروا هذه العمليه؟ باش القهوة تاعكم ولا لاتاي تاعكم يشد لكم الحمان ولا السخانه يعني كاع النهار، يعني لاتاي تاعكم قهوة تقعد حامية كاع النهار. يعني هذه التدبيره نعطيها لكم، درتها هنايا pour les 3 thermos. Voilà هنا la glacière، هذه البايله تاع البارح غادي ندوها معنا، خلو تقعد تخسر على السخانه كاع. Les boissons كنتو تشوفوا هنا فروماج، درنا هادو باش تكاردي البرود. Vraiment هاد ال sac هايل كما كنتو تلاحظوا معايا، ها بينا يعني نوريكم vite fait كيفاش الاخوات يدو فكرة يعني على glacière. Vraiment هاد ال sac انا نفضله على la glacière، ما يديش بلاص ويشد البرود. Voilà نبلعوه. وهنايا دايرة المغارف هنايا، شوفوا راني نهضر سيريا. هنايا ندير crème solaire هنايا، voilà فهاد الجيوبه تاع برا كما تلاحظوا هاي هنا. Voilà c'est bon. حبيباتي جينا نفطروا هنايا، يعني toujours كما قلت لكم نفطروا toujours يعني في بلاصة كي نروحوا غابه ولا، ومن بعد نروحوا البحر. يعني vraiment بلاصة شابه، تكون بلاصة واحدة اخرى. هنا رانا في Pays Basque. رايحين la plage تاع Pays Basque، c'est toujours l'océan Atlantique، المحيط الاطلنطي او اطلسي، يعني كل واحد كيفاش يقول له. بلاصة هايلة. Voilà هاي سمارة، سمارة هيا اللي هودو، يا اللي فيه هودو. Voilà هما ياكلوا في les sandwichs بال blanc de poulet، داروا les sandwichs. انت تاكل هذا رشيد؟ مرميطه تاعي تبغى تمرمط. ايوا عطيني تاع ماما تاعي. هما ما بغاوش ياكلوا، قال لك ياكلوا ساندويتش. Fromage, blanc de poulet. Pourquoi dire qu'il est sec le sandwich? Hein? Tu veux de la paella? Mais tu mets du fromage dedans. Tu mets ça? Non, pareil sandwich. Non, non, moi, je la pas mis. Ça remplace le ketchup. Dunia, tu t'occupes de ça, pas ça? Ah bah ça chope هنايا vraiment. Attends. صبر لكم كيما هكا كاين طوابل فوق. راكم تلاحظوا معايا هنايا، نحوس بكم شوية. هنايا كاين العقبة هذه طلعوها ما طوابل فوق كما راكم تلاحظوا. voilà حنا حكمنا هاد الطابله هنا تحت، ها ما بينا مجمعين. C'est calme. Voilà البنات c'est bon الحمد لله نفطروا، يعني فطور كيما نقولوا حنا 1 2 3. هما كلاو ساندويش، حنا رانا نلموا في الصوالح. يعني الزوج تاعي شو كيدير، نقي كاع طبسي بالسقانه تحسبوا غسله. ايوا Voilà شو وري شو راشد ديري في الماريو. ها ديري في الماريو، نديرها في الماريو. Voilà هنا غنشرب لها تما نشرب قهوة، parce que قهوة راهي عندي قهوة، يعني شوفوا راهي بصح vraiment ضرتني الصباح، l'estomac تاعي ضرتني. الله نشرب لها خير بالنعناع، يعني النعناع ça calme les douleurs. Voilà حبيباتي هنايا السكر، يعني بغيت نوري لكم هنايا هاد القهوة شريتها، هاد ال porte-manger هذا كنت دايرة فيه السميد اللي كاتبه ال semoule. Alors درت فيه السكر كما كنتو تشوفوا، يعني pratique، يعني غير منا بالمغرف تجبدوا السكر. وهنا تانيك يعني شوفوا محلول منا، كنت دايرة فيه السميد بين ندير المسمن نورق به كيما هكا. هي غسلتها درت فيها السكر، يعني pratique. يعني شوفوا هاد البلاصة كي شابه وين فطرنا، يعني فطرنا ليها تحت كما كنتو تشوفوها راه هنا، راهم بلاتي كما كنتو تشوفوا. توت ياه شوفوا التوت هذا. هيا c'est bon يا نروح. هيا هيا لا c'est bon c'est bon رشيد من تحت فوقها. C'est qu'elles sont mûres, c'est qu'elles sont mûres. سمارة شو ولا هضري؟ Trop bon ça. Quand ils deviennent rouges foncés, ça veut dire qu'ils sont bonnes. T'as goûté? شوفي. Papa il t'a donné, c'est bon. واي شوفي التوت. C'est bon petit chat. هيا نروح هيا c'est bon. هيا نهودو. لا c'est bon هيا نروح هيا. هيا شوفوا طلعنا كاع فوقها. ها؟ وبصح ما نشوفوش هنايا. وراه هذاك غينهود هنايا، شوف كي غادي نهود هنايا. لا بشوية سماره بشوية. انا خوافه. غنهود غير بشوية، راه من تحت يعني راه ال parking راه من تحت بشوية سماره. Attends j'arrive. Voilà شوفوا البنات بلاصة شابه هنايا Pays Basque سكوا الاخوات اللي بغوا يفوتوا vacances vraiment روعه كما كنتو تشوفوا. بصح غادي نروحوا من لهيه، من نفوتوا من لهيه. Voilà va passer ب l'auto bien sûr، نروحوا من لهيه. Vraiment بلاصة شابه. خاطر كاين شحال من الاخت سقساتني قالت لي وين exactement العنوان. في الانترنت كتبوا Pays Basque سكوا la plage سكوا، تما تلقوا les campings، تلقوا numéro التليفون، تلقوا كلشي. و la plage اللي ديتكم فيها la dernière fois c'est les plages landaises. Sur internet كتبوا Hossegor ولا Capbreton. Hossegor, c'est la page اسمها Hossegor Capbreton و Seignosse. يخرج لكم numéro de téléphone وتعيطوا وتكومبو. هنايا c'est Pays Basque والاخرى les Landes. Vraiment بلاصة هايلة شابه بزاف. نجي هكا من بعد يعني شوفوا سمرة وعبوها. Voilà هاي من la plage. كاين هنايا الدروج هما واخا تشوفي. Voilà هما الدروج هنايا. بصح تحت كاين رملة ما كاينش. Voilà حبيباتي انا voilà كما كنتو تشوفوا هودنا البحر. Voilà سقم l'image باش تشوفوا غاية، يعني شوفوا بحر خاوي، رانا وحدنا هنا في البحر كما راكم تشوفوا وحدنا. بناتي عمو بلا les robes راكم تشوفوها هنا. عندك غير دنيا ما عامتش parce que مرضى بكرعيها. يعني بلاصة شابه كما راكم تشوفوا هايلة. هنا الدروجوني هاودو كما راكم تشوفوا مجمعة هذه الكاميرا. Vraiment روعه روعه. هنا كاين les rochers بصح هنايا شوفوا la plage خاوية. Par contre ليها كاين الاولى رحنا لهيها en face بصح كاين الغاشي شوية ما لقيناش وين نقارو ب l'auto. عاود عجبتنا هاد la plage جاية خاوية، هيا قلنا نجو هنايا خير من الاحسن. هذه هي راه هي سمرة مع ليلى. والبحر اليوم ça va راه calme، ما راهش كما la dernière fois. الموجه راه ماهيش عالية، يعني ماش هايج كما نقولوا. Voilà هنايا حطينا صوره حنا بلا parasol، يعني السمش ماهيش قاويه. يعني شوفوا حطيناهم، يعني شوفوا les rochers كيما هكا، شوفوا مليح. رانا هنايا في السكوه، اخوات اللي يهمهم الامر يبغوا يجوا، رانا في السكوه هنايا. Voilà. ودنيا كما قلت لكم ما تقدش تعوم مسكينه، ça fait 2 jours راهي مريضه مكلعيها، يعني شوفوا le pied تاعها بعيد عليكم، عفست على زداجه دخلت لها في كرعيها، وديناها avant-hier في الليل خيطناها بعيد عليكم، داروا لها 3 points. Alors ما تنجمش تعوم، ما تنجمش تدوش pendant شحال؟ Une semaine دنيا؟ 3 jours، mais ça va 3 jours. هي avant-hier صارت لها هاد المشكل هذا. Alors قاعدة مسكينه هنايا لا تعومش، معليش c'est pas grave. ها يصيد وقيلا. اش غايدير؟ يبغي الصياده، الزوج تاعي يموت على الصياده، بغا يديك كسر باش يصيد، و خاصو يجمع لي في هذاك ال rocher ليها، voilà هذاك ال rocher ليها ويصيد. ندم الا oublié ينسى الكسب تاوعه. ها شو مريم وين راهي؟ شوف هي وصاحبتها، ها وراها مريم، شوفي وراها مريم. مريم قاعدة مع صاحبتها ليها، والاخرين ها راهم هنا يبحروا. سمرة وليلى، ها هما وينه؟ هي سمرة وليلى، هي سمرة. مالكم شكاين؟ نشوفوا les crabes هنايا. ها؟ Coquillage تخافي من coquillage ساره؟ Non علاه dégueulasse؟ Non c'est bien. Et après tu dis que c'est trop mignon. كليتهم نتايا؟ كليتهم؟ بكري. Oui ça c'est sûr بكري. Avec le couteau, tu veux un couteau? Avec la main. Ah bah je voulais l'enlever dans des poubelles. Enlève celui-là, viens voir. Avec les mains, je sais pas. Coquillage هنايا بقى واحد. Oui. Non, il n'a plus de. Oui. شو les coquillages؟ شوفي شوفي. Je sais comment les شوفي ساره. Je sais comment on les enlève. كلا واحد بوك. Oui, il a juste enlevé. Tu l'as mangé Rachid? Non. خلعتني. حنتكو. شوفوا les coquillages. حيه مسكينه عمري، جيبي جيبي. ما دير والو، ما دير والو. شوفوا. Oh, il y a un crabe, regardez maman. Un crabe. وين راه ال crabe هذا؟ Je crois que c'est un crabe. Touche, touche avec le couteau. Mais non, c'est pas crabe. C'est pas crabe. Donne, donne. Maman, arrête. جيبي جيبي خوافه. بسم الله. بسم الله. اربح. ما كان والو هنايا. Y a rien, y a rien خوافه. خلعتني. تلقاو crabe هنايا، لقاو crabe. شيلا. Les crabes. اوه حيت شمخت. وين راه؟ Mou non؟ طري. ما كاين هنا بزاف les crabes، لقاو les crabes، لقاو coquillages، لقاو les moules، لقاو plein de trucs. قلت لكم Koh-Lanta، نديرو Koh-Lanta هنا وصاي. ساره راهي غير تفتش يوم ياسمين، راهم غير راهي غدير les recherches. Crabe وراه. Oui عندكم crabe. شوفي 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 crabe. يا on dirait araignée. Ouais, c'est trop moche. Ouh, عنكبوت، خافوا من les araignées هنايا. Ah, mais il était là-bas dans le. Ah, il est là. Ouais, il y en a un, tu vois, il bouge là, regarde. Là, juste là, tu vois le truc qui bouge. Ouais, je vois. خوافة سارة. تخافيش سارة. هاي دير هاي تحوش كاش ما تلقى. وهذا ثلاثة، شوفوا مازال قاعد حامي ثلاثة، يعني شوفوا مازال حامي، والله مازال حامي من الصباح اللي درت. شو هذا؟ حطي هنا، حطي هنا في ال sac تاعي. شكون ديروا؟ On est en train de pêcher les. Papa, il a trouvé un gros crabe, il essaie de le pêcher. Ah oui, un crabe, c'est vrai. راهم يديروا تما، راهم يصيدوا في les crabes وفي les. Mais on cherche des pierres ou un couteau. Il est où le couteau que j'avais tout à l'heure? مش عارفه كان هنايا. انا مجمعة فوق روشي البنات، شوفوا انا فوق روشي مجمعة. Voilà، الاخرين نعس فيهم، راهم هنا صغارات نعس فيهم منا. Ça va، البحر ماشي مهلك، calme، ما كاش الموجه قاويه. Voilà، واخا شو يا ياسمين، شو كتحوسي؟ Le couteau pour enlever des coquillages de trucs. ولا حكم crabe، شو حطها، وخري سماره، وخري صح، وخر حطها تحتها في الارض. Bébé, hein. Un petit bébé, hein. شنو؟ قد سافر هذا. قد سماره، قد سماره يا عمري صغير. لا لا لا. سما قاعد يدخل تحت القش، عندك يدخل تحت القش. رشيد هذا ينتكل. لا لا، صغير هذا. وخري سماره. Il y en a un gros, il est قلع noir. ويا رفدها بيده يا بالعمي، جيني كيما l'araignée، على بالك on dirait araignée، araignée ياك. دنيا انا بدا كرعيها مسكينه، عمري كتجمع خلعها يا عمري. دنيا viens، viens دنيا، viens، viens t'asseoir دنيا، viens. Non, au chocolat. Regardez dans un trou. ها سماغه، مريم ساره راهم مدابزين، مش دابزين، غير يزعقوا. اما شكون اللي غتغلب؟ هيا قولوا معايا، شكون غتغلب الشيرات؟ هيا allez allez مريم ساره، allez شكون غتغلب؟ ويا مريم غلبات. Voilà حبيباتي، انا رايحين دروك على 10 تاع الليل. Vraiment on a passé une belle journée هنايا كما شفتوا معايا الفيديو. Voilà، هنايا البلاجه خاويه، même جينا قبيلة كما شفتوا معنا كانت خاوية كما شفتوا معايا. Voilà، حنا كنا مجمعين ليها وبناتي كانوا يعوموا لهيه. هذه هي هنايا انا طالعين، بناتي راحوا، راهم من رايحين مع ابوهم، نوريهم لكم، ها راهم من رايحين. Voilà، هذه هي حبيباتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا فوتوا معايا وقت ممتع، وما تنسونيش ب les likes وبال partage، وغادي نخليكم مع بقية الفيديو. يعني صورت لكم la nature، نتمنى ان شاء الله تكون يعني تعجبكم ان شاء الله حبيباتي. ما تنسونيش ب les likes. سلام سلام.